السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بالتلاميذ ديالنا الكرام، بالخصوص التلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسي. دونك في هذا التمرين اللي كيتعلق بلي نومبر كومبلكس. دونك فوالا التمرين، النص ديال التمرين هو هذا. دونك غنبداو أول حاجة على بركة الله مباشرة في الإجابة على التمرين باش ما نطولش الفيديو بزاف. دونك عندنا في السؤال الأول طلبوا منا لا ريبريزونطاسيون ديال لي بوان أ و بي و سي. بطبيعة الحال في واحد لو روبير اللي هو أورتونومي ديريكت. دونك خلاص بالنسبه لهذه احنا نشوفوه. السؤال الثاني اللي هو لا ديتيرميناسيون ديال لا فيكس ديال اي اللي هو لو ميليو ديال لو سيغمون ا سي. في لا تخوازيام كيسيون طلبوا لنا نحددوا دي، دونك ولا بيان لا فيكس ديال دي باش يكون ا بي سي دي ان باراليلوغرام يكون متوازي اضلاع. دونك على بركه الله نبداو لا كيسيون الاولى اللي هي لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي بوين. دونك بالنسبه للبوان ا عطاوني لا فيكس اللي هي 2 زائد 3 اي. دونك هنا تنعرفوا ديجا في الكور كنا شفنا كو كل بوان يعني دون ان روبير اللي هو اورتونورمي كل بوان عندها واحد لا فيكس ديالها في هذا لو روبير هذا، ولا العكس. دونك كل فيكس عنده واحد ليماج ام. دونك في هذا الكا هذه عندنا النقطه ا اللي لا فيكس ديالها 2 زائد 3 اي، يعني ليماج ديالها نقدر نسميها ا. واحد البوان ا اللي عندها لي كوردوني قلنا هاد لا بارتي ريال كتاخد لينا البلاصه ديال اكس اللي هي 2، ولا بارتي ايماجينير تاخد لينا البلاصه ديال ايكغيك اللي هي 3. دونك في هذا الكا لا ريبريزونطاسيون ديال هاد البوان ا غتكون هي ديال هاد البوان ا اللي عندها لا فيكس 2 زائد 3 اي هي البوان 2 3. نفس الكا بالنسبه لهاد لي بوان بي و سي. دونك بي غيكون عندها لي كوردوني 1 ناقص 2، و سي كذلك عندها ناقص 1. دونك البوان سي يكون عندنا دو كوردوني سي موان 1 و 1. دونك الا مشينا لا ريبريزونطاسيون خلاص هاد تلامد كلشي يعرف يدير لا ريبريزونطاسيون ديجا خدينا قريتوها في الكادريام اني. دونك نمشيو نريبريزونطيو ا. دونك ا عندنا 2 3. دونك لو ريال 2 ايماجينير 3. دونك هنا غيجينا ا. فوالا بالنسبه لبي عطاونا 1 ناقص 2. دونك بالنسبه لو ريال 1 اكس 1 y موان 2. هنا غتجينا بي. وبالنسبه لسي موان 1 كتجينا هنا. دونك بالنسبه لاكس موان 1 بالنسبه لايكغيك 1 غتجينا بوان سي. هذا بالنسبه لا كيسيون الاولى. لا كيسيون الثانيه طلبوا لنا لا ديتيرميناسيون ديال لا فيكس دو اي. اي هو لو ميليو ديال لو سيغمون ا سي. دونك هنا بالنسبه لهاد لا كيسيون 2 دونك غندير ان بتي رابيل كونسيرنون لا فيكس ديال لو ميليو. حنا تنعرفوا مثلا سوا اي كنعتبره هو ميليو دو سيغمون مثلا ا سي. دونك حنا تنعرفوا لا فيكس سوا تنرمزوا ليه زد اي ولا تنرمزوا ليه لا فيكس دو اي. لا فيكس ديال اي دونك حنا نورمالمون كنتعاملوا بهذه الكتابه هذه اسهل. دونك زد اي شنو قلنا نورمالمون كتساوي؟ دونك في الكور شفنا زد اي كتساوي زد ا بلس زد سي على 2. دونك بحال هكا تنحددوا لا فيكس ديال ميليو ديال شي سيغمون. دونك نفس لا فورميل غنخدم بها بالنسبه للتمرين. دونك حنا عطاونا ا و سي هما هادو. دونك كنقولوا زد اي. دونك لا كيسيون 2 زد اي اش كتساوي؟ دونك هي زد ا بلس زد سي على 2. ديجا عندي زد ا هي شحال؟ 2 زائد 3 اي. بالنسبه لزد سي عندي ناقص 1 زائد اي. هادشي كامل على 2. إلا حسبنا هادي عندنا 2 ناقص 1. دونك يمكن لي نحسب هاد لافيكس هذا. عندي 2 ناقص 1 تبقى لينا 1. عندي 3 اي زائد اي هي 4 اي. هادشي هذا على 2. دونك زد اي هو شحال؟ غتبقى لي 1 على 2. 4 على 2 هي 2 اي. دونك هذا لافيكس ديال زد اي اللي هو الميليو ديال ا سي. دونك الا مشينا درنا لا ريبريزونطاسيون لهاد لافيكس ديال اي غيجي فعلا هو المليون. دونك لاحظ معايا عندنا
بالنسبة لابارتي غير هي 1/2 يعني تقريبا غيجيني هنا، و لابارتي ايماجينير هي 2 دونك غتجينا تقريبا هنا فوالا هكا. دونك هنا غيجينا اي، دونك البوان اي غتجينا هنا دي هي تقريبا. الى لاحظتو معايا راه هو لو ميليو ديال اسي فوالا. واخا دونك ندوزو لا كيسيون 3. دونك في لا كيسيون 3 طلبوا منا نحددو لا فيكس ديال البوان دي باش يكون ا بي سي دي ان باراليلوغرام. دونك في هذا السؤال هذا غنحتاج واحد الخاصيه اللي حنا ديجا تنعرفوها من قبل. دونك كنقولوا ا بي سي دي ان باراليلوغرام. هذا شنو كيعني؟ هذا شنو كيعني؟ كيعني كو لو فيكتور ا بي كيساوي لنا لو فيكتور دي سي. ديما ردوا البال هذاك نصنف الا تعطى لك ا بي سي دي ان باراليلوغرام شنو تندير؟ دونك لو فيكتور ا بي هو هذا الاول هذا، ودوك لي بوان التاليين كيتقلبوا دي سي ماشي سي دي دي سي. وي واخا دونك يعني باش يكون ا بي سي دي ان باراليلوغرام خص هذا الشرط هذا يكون محقق. دونك هذا في المستوى العقدي شنو كيكافئ لينا؟ دونك لا فيكس ديال ا بي خصو يساوي ليا لا فيكس ديال دي سي. وحنا شفنا كومون كالكولي لا فيكس ديال شي فيكتور. دونك مثلا الا خدينا اون جينيرال مثلا فيكتور مثلا ا ام. دونك بغينا عندي واحد الفيكتور ا ام او بيان ا بي ما تيهمناش ا ام. بغينا نشوفو لا فيكس ديال ا ام. دونك قلنا لا فيكس ديال ا ام سواء تنرمز ليه بزد ا ام اللي كيساوي ديما زد ديال البوان الثانية ناقص زد ديال البوان الاولى. دونك هي لا فيكس ديال النقطة الثانية ناقص لا فيكس ديال النقطة الاولى. وبيان كنديرو هاد ليكريتير هادي كيف ما راني درت انا هنا. دونك لا فيكس ديال اش ديال فيكتور ا ام بحال هكا اللي بطبيعة الحال كتساوي نفس الحاجة. دونك هي لا فيكس ديال ام موان لا فيكس ديال ا. وحنا ليكريتير لا بلي ريكوموندي هي هادي هي اللي تنخدمو بها بزاف صافي. دونك هادي ثقيلة شوية في الكتابة معليش. دونك غنمشيو نكملو ليكزارسيس ديالنا. دونك حنا لا فيكس ديال ا بي شنو قلنا كيساوي؟ نورمالمون هو زد بي موان زد ا كتساوي في لوطخ كوتي زد سي موان زد دي. دونك حنا اون جينيرال تنقلبو على لا فيكس دي. دونك لا فيكس دي من هاد كتولي هادي ايكواسيون. دونك عندي زد بي عندي زد ا عندي زد سي غيبقى لنا هنا نكوني الوحيد اللي هو زد دي. نرد كلشي لواحد الكوتي. دونك زد بي موان زد ا موان زد سي ايكال موان زد دي. ضرب كلشي في الموان غتبقى لك زد دي شحال. دونك كلشي هنا غيتقلب ليه لو سين. دونك غتولي موان زد بي بلس زد ا بلس زد سي. ديجا عندي هاد لي دوني غنعوضهم وغنلقى زد دي. دونك زد بي شحال عندنا؟ هي واحد ناقص جوج اي مع الناقص اللي قبل منا فوالا زائد زد ا هي جوج زائد 3 اي وزد سي ناقص واحد ناقص واحد زائد اي. فوالا كيلا قدينا هاد الحساب هذا ولا تبقى لي ناقص واحد زائد جوج اي زائد جوج زائد 3 اي ناقص واحد زائد اي. قدو حسابنا. دونك عندي هنا ناقص واحد مع ناقص واحد مع جوج مشات يبقى ليا جوج اي والاي هي 3 اي و 3 اي هي 6 اي. دونك زد دي لا فيكس ديالو هو شحال؟ هو 6 اي. دونك نتاكدو من هاد المساله ونمشيو نروبريزونطيو هاد زد دي في داك لو روبير ونشوف واش غنحصل على ان باراليلوغرام. دونك زد دي قلنا شحال؟ هي 6 اي. دونك الا خدينا 6 اي
6 6 6 غتجي شوية بعيدة. 5 6 3 4 5 6. فوالا حنا غتجينا دي، حنا غتجينا البوان دي. ناخد حنا غتجينا دي. دونك إلا خدينا دي هنا، لاحظوا معايا. دونك نحاول نكمل هاد الشكل هذا. ولا غنحصلو على ان باراليلوغرام. فوالا دونك زيد دي. دونك بالنسبة قلنا زيد دي هي شحال؟ هي 6 6. وبحال هكا كنكونو جاوبنا على السؤال. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين مزيان، ونتشرفوا في فيديو اخر وفي تمرين اخر ان شاء الله. التوفيق للجميع، والله يحفظنا ويحفظكم من هذه المصيبه ديال كورونا.